نتوما بخير. كالعادة اليوم نهار جديد، vlog جديد. ال vlog ديالنا ديال اليوم اخيرا غنتهلاو في هاد الوجه، اخيرا غنديروا ليه شي حاجة نتهلاو فيه. قلت شحال هادي ما درت حتى شي حاجة لوجهي، ما درت ليه لا ماسك لا gommage لا حتى شي حاجه. في مجد كيعايب. قلت علاش اليوم نوض نتهلا شوية في وجهي، عندي شوية ال moral. قلت نوض نتهلا في وجهي، ندير لي شي gommage شي masque، و en même temps قلت ندير vlog نشارك معكم هادشي اللي غندير. مكونات طبيعية تقدروا تلقاوهم في اي دار مغربية وسهلين، وقلت نشاركهم معكم حتى نتوما تستافدوا منهم. غنبداو نجمعوا شعرنا اولا. الشعكوكه شعري ما مصايبه ما والو. نديرو هاد ال bandeau باش نجمعو حتى شي نشوفات. اول حاجة غنديرو، حقاش درت واحد الكريم قبيله، اول حاجة غنديرو هي غندي نديماكيي وجهي، نحيد منه هاد la crème، عاد نبداو skin care ديالنا. عرفتي وجهي نشف ليا بزاف، راه كنت قلت لكم في الفيديو اللي قبل وجهي نشف ليا بزاف مع هاد الحماله. ايوا اش ندير؟ الصبر، بسم الله. عندي مراية هنا، تي علاش كنشوف هكا وكنشوف هكا في التليفون. Bon عاد نديرو ليه الماء ولا غير ما ورد باش نحيد منه هاد démaquillant. خاص يكون وجه 100% ما فيه والو. عرفتي هاد démaquillant ديال العسل زوين. هاني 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 يا هاني. دابا درنا ديماكيينا وجهنا، نديرو ما ورد بحال نغسلو هذاك الشيء اللي في الوجه. اب اب نمسحو هاد الماورد. اول حاجة بعدا نبدا بها نغسل سناني اولا. حاجاكم نغسل سناني حقاش vraiment مع الحماله دابا ولات اللثة ديالي مريضه بزاف، وكيف شرحت لكم فاش كناكل ولا شي حاجة كتبقى لي واحد المذاق فمي، خاصني à chaque fois ناكل نغسل سناني باش ما تبقاش ليا هذاك المذاق فمي. بعد ما غسلت سناني كندير هذاك bain de bouche. كيف قلت لكم اللثة ديالي مرضات ليا بزاف بزاف بزاف، ولا كيدوز ليا الدم من فمي بزاف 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 بواحد الطريقة خيالية. وهذا يلا شريته البارح، يلا غنتبعو نشوف على الله نشوف على الله زعما مع سناني. اما بغيتش انا éviter تمشي عند ال dentiste، حقاش يقول لك ما مزيانش تمشي عند ال dentiste وانتي حامله، الله يستر، ما تعرف شنو كاين. المهم قلت والله ما نعتني براسي بوحدي حتى ان شاء الله نولد، هذيك الساعة نمشي عند ال dentiste ونتبع على اللثة ديالي على بزاف د الحوايج. Bon عرفتي vraiment كتحس بفمك تجمع، ولكن زوين هاد ال bain de bouche كي هكا اللثة ديالك كيجمعها ما كتبقاش مريضه بزاف وكتخرج لك الدم بزاف الحوايج. المهم هذا bain de bouche عنده بزاف الفوائد للفم. انا je préfère نخلي فمي هكا، انا خليته حكا علاش شنو كنت كنحسب بيديا، حسبت 30 ثانية، ما عرفتش جبت هي ديك ولا زدت. المهم 30 ثانية وانتي هو فمك كتخلطي في فمك باش. باش يشد لك فمك كله. لكن vraiment وعرفتي دابا كنحس بفمي جميل. دابا غندوزو l'étape الثانيه، هو ال gommage ديالنا. ال gommage ديالنا طبيعي 100% اللي كانوا كيديروه جميع الناس، يعني ما كان ديك الساعة ما كانوا لا gommage ات ولا حتى شي حاجه، كانوا كيديروه غير فريميجه، فريميجه فرماج كديري لوجهك، تخليه تيكرم وتتڭومي، عرفتي كي كيخرج الوجه، يا الهي يا سلام يا ساده. نديرو فريميجه. انا شحال ما درت انا gommage، ما عنديش معاه، ما كنديروش بزاف. كندير لا كنت غندير كندير غير les masques، mais هاد المرة vraiment وجهي متضرر لدرجة هائله، علاش قلت نعتني به، ندير gommage هاد المرة وندير ماسك وندير بزاف د الحوايج، كريم كذا كذا كذا. المهم نبداو بفريميجه يا اختي. المهم نشوفوا لا قداتني كلها ولا نبداو بعدا بالنص. بسم الله. كيف شفتوا معايا انا ما درتش الفرماجه كلها، شفتوا درت غير النص، واخا النص راه غير شاط مازال منه وبقيت كنكمل به. شوف par exemple هنا، شوف جا هنا بزاف، يعني راه غير نص وحده راه دير لكم وجهكم كامل ولا غير ربع. Bon نخليو تيكرم ال gommage ديالنا ونرجع لكم باش نڭوميو ensemble. دابا غنڭومي. باقي غير هاد ال côté من هنا هو اللي بقى. عرفتي الوجه تنحس به رطب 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 رطب. غنغسلو وجهنا ونرجع لكم. من بعد ما غسلت وجهي ما بقاش فيه حتى شي نقطة ديال فرماج. عرفتي vraiment la peau ولات ملسه ملسه ملسه، عرفتي ما نعاودش لكم اللمسان الرطوبة اللي ولات فيها. غندوزو الماسك، انا نوجدو معكم هذا الماسك طبيعي 100%، مكونات تلقاهم في اي دار. والمكونات كالاتي، مكونات سهلة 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 وتلقاوها في اي دار. عندكم الدقيق والخرقوم، هادشي اللي خاص. عندنا لا بغيتو نتوما على حسب على اللي موجود عندكم في الدار، عندكم شي زيت اللوز، زيت الزيتون، اي حاجة تخلطوهم معاهم وديروهم. انا دابا غنخلطهم بالماء ورد، je préfère انا نخلط بالماء ورد. بغيتو تخلطوا بالماء ورد اللي بغيتو، انا قلت نخلط بالماء ورد من الاحسن. على بركة الله، بسم الله. بعد ما ابليكينا في الوجه كله صافي، غنتسناو تينشف. نمسحها شوية هنا الفوق، voilà ديروا شي مرطب. باقي هنا ما درت، bon نديرو هذا فمنا، ندير هكا نكمل هنا لتحت، باقي هنا c'est bon. سالينا وجهنا، دابا نخليوه حتى ينشف. حتى هنا ما درت، لا je pense راه كينشف وما كيبقاش يبان ولا ما نعرف. المهم كملت وجهي كله، غنخليه واخا هنا عمرت حاجبي ماشي مشكل، c'est bon. نخليوه تينشف. ونرجع معاكم. Peace. فهمتوني ياك؟ فهمتوني؟ مقدرش نهضر. حقا معلومة وحده نقولها لكم، bien sûr الاكثرية فيكم غيكونوا عارفه. شفت تبغي تحيد gommage بحال قبيلة فاش غسلت وجهي من ال gommage، تغسلوه بالماء دافي. Même حتى راسك تبغي تحيدو بالماء دافي، كلشي بالماء دافي. تقدر تسالي كلشي، عاد تقدر دير الماء بارد باش يسد لك المسام ديالك. انا هادشي اللي قريت وهادشي اللي عارفه، لان اختكم قارية l'esthétique، la coiffe، l'esthétique، وقرينا على المسام، على راكم عارفين. Bon، امسح هاد الماسك وانا معاكم. شوفوا l'éponge ولاو صفرين. Voilà، ساليت مسيح الماسك. عرفتي دابا تتحس ب la peau مجبده، عرفتي هكا بحال دايرة ليها تجميل. طلعتي ورط برد. شوفوا la brillance اللي كاينه في الوجه، عرفتي باش تعرفوا la peau راه vraiment تنقات ولا جميله. ما ديوش على الحجبان ديالي مغافلين. Bon، دابا انا من كل مرة كندير الماسك، من ورا الماسك ضروري كندير الماء ورد، يعني شي حاجة طبيعية. انتعاش يا الهي. انا الماء ورد ما نقدرش نستغنى عليه، فيما كيسالي ليا ضروري كنصيفط عليه من المغرب. اخر مرة كانوا صيفطوا ليا من المغرب، mais كانوا صيفطوا ليا بزاف وباقي عندي. دابا راه ضربوا عندي شي شحال، ضربوا عندي وقيله راه شي عام ونص ولا قريبه العامين باش ضربوا عندي هادو قريعات كبار. هادو قريعات الكبار تي وصلتني كرتونة عامره، كانوا فيهم هادو ال rose والبيض je pense، وباقين عندي دابا غير ال rose. Hop، خليو شوية وجهي يشرب هاد الموارد وندير معكم الكريم ديال skin. Hop، أوه. دغيا كينشف، دغيا كتشربوا la peau، حقاش la peau دابا déjà تنقات وداكشي. عرفتي دابا دغيا اللي درتيها فيها كتشربها دغيا. Bon، انا كنجرب معكم هاد la crème يلا خديتو البارح. انا normalement كنبغي ناخذ هذيك ديال نيفيا، انا لقيتو راه نحطو لكم هنا، هذيك ديال نيفيا اللي ديال le corps وديال ال visage ديال كلشي. هذا كنت جربته déjà، كان عجبني زوين زوين بزاف. يعني كتستعمليه في la peau، انا ما كنتش كنستعملو في ال corps ديالي، عندي كريم ديال le corps كنت كنستعملو غير لوجهي ويدي. عرفتي كان vraiment مزيان. البارح ما لقيتوش، مشيت اكسيون ما لقيتوش، لقيت غير هذا كاتبين فيه face body crème. اجربوه، انا درتو البارح ودرتو اليوم، باليا وجهي ça va، يعني ما دارش ليا زعما شي زعما ما دارش ليا شي حبوب ولا شي حاجة، vraiment ما ضرنيش. ودابا قلت نديرو من ورا هاد، يعني اي واحد اللي عنده شي كريم ديال الوجه يديرو، يعني ماشي ضروري يكون هذا ولا نيفيا ولا، المهم اي كريم عندك ديال الوجه باش comme ça وجهك تغدي شوية، ما يبقاش دابا من ورا les masques وداكشي كينشف الوجه بزاف، ضروري شي كريم باش يغديه. يتغداني دابا راه وقت الغدا. ايوا دابا نديرو la crème. Voilà، شي واحد الدودانه في الناضت. ومع ذلك ايضا نديرو ناري دابا يدي فيها الكريم. Voilà، ودابا نكونو سالينا skin care ديالنا. نتمنى تكون عجباتكم يعني الفكرة وعجبكم مكونات ساهلين تقدروا تلقاهم في اي دار وساهلين مالين، على ما بغيتيش تهلاي في راسك. شوفوا النتيجة كلها قدامكم، هانتوما شوفوا الوجه كي ولا. انا déjà فيا دوك بحال النمس هنا هنا. عرفتي الوجه ولا جميل، ناري الحجبان العار. عرفتي الحجبان شحال ما حيدتهم. المهم ديوت على الحجبان الشفيرات. هذا ما كان هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. كنتمنى يكون عجبكم وتكونتوا استفدتوا معايا شويه. ايوا دابا انا راني تهليت في راسي، وتنتمنى نحفزكم تنوضوا تهلاو تتوبوا في راسكم وديروا هاد العناية بالبشره. مسكينه البشرة ديالنا راه كنهملوها، surtout اللي بحالي انا اللي كنتهلاش فيها بزاف. ما تنساوش like و subscribe، تخليو des commentaires زوينين بحالكم وبارطاجيو مع صحابكم. بيزوات، نشوفكم فيديو جاي. Goodbye, see you, bye bye, see you, bye bye.